النهارده صحينا على كارثة، حادثة يتجسد فيها الشر كله والعنف. إحنا وصلنا لكده إزاي؟ ويا ترى مين الغلطان؟ ومين السبب في كل اللي بيحصل ده؟ أب وابنه بيصلوا وفجأة طلع عليهم 3 ضربوا الأب وابنه بالنار، وللأسف ابنه اتبترت رجله بسبب طلقة طايشة من شخص عديم الإنسانية، عديم الرحمة. الحادثة دي ما كانتش الوحيدة اللي ظهرت في الفترة الأخيرة. الحادثة دي هي مجرد صورة صغيرة من أحداث كتير بتحصل كل يوم، منها اللي بيتصور وبيوصل لنا، ومنها اللي ما بيتصورش وما نعرفش عنه حاجة. هل يا ترى المشاكل النهارده بقت بتتحل بالدم؟ بقت بتتحل بالعصبية؟ بقت بتتحل بالخناق والموت؟ السؤال المهم دلوقتي، احنا وصلنا لكده ازاي؟ احنا بعدنا عن أصل مهم، بعدنا عن أصول وعادات وتقاليد كانت بتحكمنا، بعدنا عن ديننا اللي هو أساس الرحمة والمحبة والتسامح. ما كل ده غاب عن حياتنا وبعدنا عن ديننا وتقاليدنا وعاداتنا، اختفى بالنسبة لنا الأمان. بقينا بنستفز وبقينا بندور على مصلحتنا بأي طريقة. بقينا بنبعد عن الكلمة الطيبة اللي تصلح بين اتنين متخاصمين. بقينا دلوقتي بندور ازاي ناخد حقنا بأي طريقة، المهم نظهر الأبطال والأقوياء. دخلنا في فوضى مجتمعية بسبب إننا بعدنا عن ديننا. النهارده ما عادش حد بيسامح حد، ما عادش حد بيسامح حد ولا حد بيبقي على حد. جارك لو زعلك بتموته، ابنك بيموتك عشان الميراث. لو رجعنا لديننا هتلاقي الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا على 7 جار. هتلاقي مكانة الأب عند ابنه، ومكانة وحق الابن عند أبوه اللي ربنا ورثه بحق وبعدل. البلطجة النهارده بقت أسلوب حياة، كل واحد له حق عند حد بيروح يشيل سلاح ويروح يجيبها بالعافية. ما عادش فيه اقعد واتكلم وخد حقك بالأصول، ما عادش فيه ناس بتسامح بعض. اقعد، افهم، اتعلم، اتعلم تكون على دين محمد صلى الله عليه وسلم. لقد أرسل رحمة للعالمين. انت وريثه، ازاي تسيبه وتبعد عن منهجه؟ لازم تتوه. مشكلتنا ان احنا اتعودنا. النهارده بتشوف فيديو حد بيموت حد وعادي بتزعل، تعمل لايك، بتعمل كومنت، وفي العادي خلاص بقت امور عاديه وامور سهله بنتقبلها. لذلك خلت قلوبنا قويه، ما ينفعش نتعود على كل ده. طبيعي ان يبقى في خلاف بيننا، خلاف في فكر او في كلام او في طريقه او في اسلوب، بس اللي مش عادي ان الدم يبقى هو الحل. اللي مش عادي ان احنا ما نقعدش ونصالح ونسامح، ان احنا نقرب من ربنا بتسامحنا على حد غلط فينا. خلينا نفتكر ان الرجوله عمرها ما كانت في شيل السلاح، ان الرجوله عمرها ما كانت بالصوت العالي، ان اخذان الحق مش بالضرب والبلطجه والعنف. تاخد حقك بالهدوء، بالاسلوب وبالطريقه، بالاحترام والادب، تكون احسن الناس. لكن بقله الادب كده كده مهما خدت فاللي هتاخده هيكون نقمه عليك. ايا كانت الطريقه فلازم تكون صح، تكون قانوني صح، تكون حسب شرعك صح، تكون حسب دينك صح، حسب عادات مجتمعك. لازم نرجع تاني نصحى، لازم ولادنا نربيهم تاني على ديننا، نربيهم على عاداتنا. اللي احنا بنشوفه في الشارع مش سهل ولا بسيط. ابعدوهم عن المسلسلات اللي بقى فيها بلطجة او افلام بتحس وكل اللي فيها دم وضرب وبهدلة وعذاب وناس بتاخد حقها بشوية بلطجية وشوية أسلحة يخرجوا بيها. ابعدوا ولادكم لأن هم أساسكم وهم حياتكم وهم المجتمع اللي جاي. عاوز تربي ولادك صح؟ رجعوا الكتاب. عاوز تربي ابنك صح؟ انت الاول امشي صح. انت الاول دور على العادات والتقاليد اللي كان اهالينا ماشيين عليها وما كناش بنسمع عن اللي بنسمعه النهارده. المجتمع مش بيتصلح ببوست او بفيديو او بكل الحاجات دي. المجتمع بيتصلح لما انت تعرف ان كل مشكله وليها حل، من غير دم، من غير ألم، من غير خراب بيوت. لما كلنا نرجع نفكر صح. اللي غلط فينا انت قوي وتقدر تغلط فيه، تقدر تاخد حقك بدل المرة 2 و3. بس عشان انت عارف الأصول ودينك هتاخد حقك، بس من غير ما تغلط. هتاخد حقك وانت قوي مش ضعيف. مفيش حد قوي بياخد بالبلطجة حقه. طالما بلطجت يبقى انت ضعيف وخايف يظهر ضعفك، فعاوز تظهر انك قوي.
القوة في الذكاء، في دماغك، في أسلوبك، في الطريقة اللي بتاخد بيها حقك. وفي الآخر اكتب لنا رأيك في الكومنتات ولايك واشتراك، وما تنسوش الحاجات دي بتفرحنا. وشكرا ليكم.